فاجعة كبيرة وصدمة اللي هزت السوشيال ميديا والمغاربة كاملين في هاد الساعات القليلة اللي فاتت. فقدان الأم ماشي ساهل، وكنا كنعرفو كأبناء وآباء ديك العلاقة القوية والروحية اللي كتجمع الواحد بمهمته. الكوميديا ياسر المغاري كيعيش حاليا أسوأ أيام حياته، لدرجة أن الجسد ديالو ما تحملش الصدمة ديال خبر وفاة والدته، وتم النقل ديالو على وجه السرعة المستعجلة وهو في حالة انهيار تام. شنو وقع بالضبط لياسر وكيفاش دايره الحالة الصحية ديالو دابا؟ هادشي اللي غنتعرفوا عليه في هاد الفيديو، ولكن قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا لايك وتفعلوا الجرس باش توصلكم. مرحبا بكم معنا في قناتكم اخبار وان. قبل ما ندخل في التفاصيل كنطلبوا منكم كامل تضغطوا التعليق وتدعيو مع الام ديال ياسر بالرحمه والمغفره، الله يرحمها ويسهل لها. وإلا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساش تشترك وتفعل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. دابا ندخلوا لصلب الموضوع. حسب مصادر مقربه وموثوقه الفنان ياسر المغاري ما قدرش يستوعب خبر فراق ديال السند ديال حياته. غير وصلوا الخبر الاليم ديال وفاه الوالده ديالو دخل في حاله ديال الصدمه النفسيه القويه. ياسر اللي ولفنا ديما كيضحكنا ويرسم بسمه على وجوهنا بان عليه انهيار عصبي وتعب شديد بزاف، الشيء اللي خلى العائله والمقربين منه يتدخلوا بسرعه ونقلوا لاحد المستشفيات باش يتلقى الاسعافات العاجله. الطاقم الطبي تم دار خدمته بسرعه وداروا ليه الفحوصات اللازمه، وبقى تحت المراقبه الطبيه في السبيطار لواحد المده حتى تاكدوا ان الحاله ديالو استقرت نسبيا وما بقاش خطر على صحته الجسديه. ورغم انه غادر السبيطار المصادر كتقول باللي ياسر مازال كيعيش تحت وقع الصدمه الكبيره. العلاقه ديال ياسر بمويتو كانت علاقه استثنائيه وقويه بزاف، وكاع اللي متبعينو كيعرفوا هذا الشيء. الضربه كانت قاصحه حيت قبل ايام قليله الوالده ديالو كانت دخلت للسبيطار بعد ما تدهورات الحاله الصحيه ديالها، وياسر كان دار نداء مؤثر بزاف للمتابعين ديالو في مواقع التواصل الاجتماعي وطلب منهم يدعوا معاه بالشفاء، وقال بحرقه بلي كيمر من اصعب الفترات في حياته، ولكن قضاء الله وقدره كان اقوى. هذا المصاب الجلل خلى موجه ديال الحزن والتعاطف الكبير في السوشيال ميديا، وشفنا بزاف ديال الفنانين والمؤثرين المغاربه كيعزوا ياسر وكيتضامنوا معاه في هذه المحنه الصعيبه. من هذا المنبر كنقدموا احر التعازي للفنان ياسر المغاري وعائلته كامله، الله يرزقهم الصبر والسلامه والله يجعلها من اهل الجنه يا رب. وفي النهايه كنتم مع قناتكم اخبار وان اللي كتجيب الحقيقه ولا شائعه غير الحقيقه. شكرا للمشاهده ونتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامه.